السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم الفيديو بيحتوي على 5 وصفات متنوعة وسهلة بتنفع لكل الأوقات. حنعمل فطاير المقلاية من دون أي تعب ومن دون فرن، بيجهزوا معنا بدقايق وما حيضل منهم ولا قطعة، دغري حيطيروا. وحنعمل كمان فطاير البطاطا من دون أي لحوم، فطاير اقتصادية وسريعة وكتير بيطلع قوامها حلو وطعمها لذيذ. ووصفتنا التالتة طماطم مع البيض بالفرن، طعمتها جدا لذيذة، حنعملها بالبندورة الكرزية، فعلا بتستحق التجربة. أما وصفتنا الرابعة فهي فطاير السمسم المقلية أو خبز البالون المقلي اللي انشهر كتير بالفترة الأخيرة. فطاير كتير لذيذة وبتنفع لكل الأوقات، أما لحالها هيك أو بتحطوا فيها حشوات مختلفة. وآخر وصفة هي عجينة سميتها عجينة ال5 دقايق، لأنه فعليا بدها 5 دقايق شغل بس بتصير جاهزة تفوت على الفرن. حنعمل فيها أطيب مناقيش بالجبنة، وصفة كتير بتستحق إنكم تجربوها، إن شاء الله كتير حتعجبكم وحتريحكم. بالجاطة اللي هنحضر فيها الفطاير منحط كوب ونصف دقيق منخول مع ملعقة صغيرة من الأوريجانو، نصف ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو، نصف ملعقة صغيرة ملح، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، بالإضافة لنص ملعقة صغيرة من الثوم البودرة ونص ملعقة صغيرة من البصل البودرة. نخلط المكونات مع بعضها منيح ومنضيف عليها كوبين حليب سائل بحرارة الغرفة. ما منضيفهم دفعة واحدة، منضيفهم على دفعتين. أول دفعة حتى نتأكد إنه المكونات تمتزج منيح وتنخلط مع بعضها بشكل كامل من دون أي تكتلات، وبعدين منكمل بالدفعة التانية وبنخلطهم مع بعضهم منيح. وهلأ منضيف عليهم 2 بيض بحرارة الغرفة، بنخفقن شوي على جنب حتى يمتزجوا مع الخليط دغري وما يعزبونا، مع 3 ملاعق كبار من زيت الزيتون. منضيف كمان بقدونس مفروم ناعم على النظر، يعني هيك كمشة ايد كبيرة. منضيف شوي ومنخلط، ومنضيف إذا احتجنا على النظر حتى نحس إنه في كمية بقدونس منيحة بتناسبنا. منحمي المقلاية ومنمسحها بشوية زبدة ومنبلش نحط للفطاير. كل فطيرة بدها هيك كفكيرة تقريبا منشيل، وعلى النظر نحنا منحط الكفكيرة ومنوزع الخليط داير مندار المقلاية حتى يتوزع بشكل كامل وما يكون في فراغات، ومنتركه على نار متوسطة تقريبا شي دقيقتين بصير بينشف الوجه من الأعلى. ومنقلبن على الوجه التاني ومنحط الحشوات اللي بدنا ياهن. هاعمل هيدي مع الزعتر وزيت الزيتون، كمية متساوية من الزعتر وزيت الزيتون بخلطهم مع بعضهم وبحطهم كحشوة. كتير بتطلع لذيذة مع خيار وبندورة وشوية زيتون جنبها وفنجان شاي، رائع على العشاء. بنطبقها على بعضها بس تتحمر وبتصير جاهزة عنا. شايفين كيف طرية؟ فعلا كتير كتير لذيذة، طرية وسريعة، ما بتاخد أبدا وقت، دغري بتجهز عنا. نحط الحشوات اللي نحنا بدنا إياها. الحشوة التانية ححط فيها جبنة وزيتون وشوية حر معهم. كتير هيك فينا نعمل حشوات بسيطة وسريعة وما تاخد معنا وقت وتطلع كتير لذيذة. بس يكون في جبنة منطبقة وبنرجع منميلها على الميلة التانية حتى تدوب وتتحمر على الميلتين، وبتطلع جاهزة عنا. منشيلها ودغري بتكون جاهزة على التقديم. في حال ما حتقدموها مباشرة بنفس الدقيقة، حطوها بين ورقتين، ورقتين تاعون تنشيف البطاطا أو ورقتين زبدة حتى ما ينشفوا عنا ويضلن طرايا. وهيدي الحشوة كمان جبنة موتزاريلا وجبنة شرايح اللي منحطها للبرجر، كمان كتير لذيذين مع بعضهم. بتطلع بطمط وكريمية بنفس الوقت من جوا. كمان بنفس الطريقة اللي عم نعمل فيها كل الفطاير حتى يتحمروا عنا عمايلتين، نتأكد انه الجبنة دابت بالكامل. شايفين ما شاء الله قد حلوين، انا عم يحرقولي ايدي انا عم بفتحهم هون قد ما سخنين ما شاء الله. وعن جد دغري كل وحدة عم تخلص كانت عم تتاكل ما شاء الله. كتير هيك لذيذين وعمليين وسريعين، يعني حلوين هيك يتاكلوا دغري ساعة الساعة ما ينطروا. هيدي حطيت فيها كاتشب مع الجبنة كمان كتير بتلبق لها، بتعطي هيك متل المنقوشة. قوموا هلأ دغري واعملون على العشاء، شوفوا قديش بياخدوا وقت كتير قليل، دغري بيكونوا هيك جاهزين عندكم. وعن جد كتير مريحين انتوا عم تشتغلوا فيهم، يعني العجينة كتير سهلة وعملية. دغري بتلاقوها هيك عم تنشف بشكل منيح، ما بتعذب وبتنقلب معنا بسهولة. كتير حلوة وكتير سهل الشغل فيها. في حال ما دغري حتحطوا حشوات وعبالكم تعملوا هالفطاير قبل بوقت، فيكم تعملوا هيدي الطريقة، بتعملوها سادة من دون أي حشوات، بتشيلوها بتحفظوها على جنب، وعند التقديم بتحطوا فيها حشوات وبتسخنوها.
وهلأ ما حطول أكتر من هيك، قوموا دغري وبلشوا اعملوا هيدي الوصفة وقولوا لي رأيكم فيها بالتعليقات. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا. لتحضير العجينة بيلزملنا 4 أكواب من الطحين المنخول، منضيف عليهم ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، لازم الخميرة تكون ممسوحة ملعقتها مش مليانة، منضيف عليهم 2.5 كبار من السكر مع 2 كبار من الزعتر. إذا مش متوفر ما مشكلة، بس إذا متوفر حطوه، بيعطي طعمة طيبة وريحة أحلى وكمان لون حلو للعجينة. وآخر شي منضيف ملعقة صغيرة أوريغانو، نصف ملعقة صغيرة سماق، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وبنخلط المكونات الجافة كلها مع بعضها منيح. منضيف عليهم هلأ كوب من الحليب الدافي ما يكون كتير ساخن، بالإضافة ل3/4 كوب من اللبن الزبادي لازم يكون بحرارة الغرفة، ومنضيف عليهم كمان نصف كوب زيت نباتي مع رشة ملح و3 ملاعق كبار من البقدونس المفروم. وهلأ بنخلط المكونات مع بعضها، وبس نحسها انها هيك اختلطت مع بعضها شوي، بنمسح ايدينا مسحة زيت وبنبلش نعجن لمدة 5 دقايق. اكيد فينا اكتر بس ما اقل من 5 دقايق حتى نحصل على عجينة لينة، نحسها هيك لينة ومطاطية شوي بايدينا. المكونات اللي ضفناها على العجينة عطتها لون كتير حلو وحتعطيها طعم وريحة كمان كتير حلوين. هلأ منحطها بوعاء ممسوح بالزيت، منغلف عليها ومنتركها من ساعة لساعتين حتى يبلش يتضاعف حجمها. للحشوة بدنا بصلتين مفرومين ناعم، 3 حبات بطاطا مقطعين مكعبات كتير صغيرة، 4 حبات من الجزر كمان مكعبات صغيرة، بالإضافة لفليفلة خضرا وفليفلة حمرا مقطعين ناعم، و3 حصوص توم مهروس، ومنملح حسب الرغبة. وبدنا نحط زيت زيتون. هلأ زيت الزيتون على النظر، بس المهم كل الخضار عنا تتغلف هيك شوية بالزيت حتى تتقلى وتاخد طعمة لذيذة، ما يكونوا بس كأنهم عم ينسلقوا. وهلأ منحطن على النار بدها تكون قوية أول شي، منغطي عليهم وبعدين نص الوقت منخليها متوسطة من 10 دقايق ل15 دقيقة أو أكتر شوي حتى يستووا عنا. وبآخر مرحلة منضيف ملعقة صغيرة توم بودرة، ملعقة صغيرة كاري، نصف ملعقة صغيرة كمون، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. بنخلط المكونات منيح ومنتذوق منشوف إذا بدنا نعمل أي تعديل بالنكهة أو بالملح. وهلأ العجينة صارت جاهزة، شايفين ما شاء الله قديش كبر حجمها وقديش تضاعفت. منفرغ منها الهواء ومنبلش نشتغل فيها. العجينة كتير حلوة ولينة وبتحسوها هيك مطاطية. عملوها بكل التفاصيل اللي قلناها وإن شاء الله حتحصلوا على عجينة كتير حلوة. بعد ما نقسم العجينة ل 12 قسم منبلش نشتغل على كل قطعة بقطعتها. كل قطعة منمدها بالإيد بهيدا الشكل من دون أي استخدام للشوبك، ومنحط الحشوة جواتها. طالما ما في جبنة تطلع لبرا وتزعجنا، فكتروا الحشوة حتى تطلع مدعومة من جوا وما يطلع كلياتها عجين. منسكر العجينة بهيدا الشكل ومنتأكد انها تسكرت منيح، نضغط عليها شوي حتى تاخد شكل متساوي كلياتها، ومنقلبها وبتصير جاهزة بهيدا الشكل. منحطها على الصينية اللي بنفوتها على الفرن، ومنكمل على كل القطع بنفس الشكل. والصينية اللي بدكن تفوتوها على الفرن خلوها تكون ممسوحة بالزيت حتى تاخدلها تحميرة خفيفة من تحت ويطلع لونها حلو. وما تاكلوا هم إذا كترتوا الحشوة، أنا دعمتلكم كمية الحشوة فحتى بيضل منها شوي كمان، فكتروا جوا العجين حتى تنبسطوا فيها وتطلع متوازنة بين كمية العجين وكمية الحشوة. نتركن شي 15 دقيقة بس حتى يرتاحوا شوي، ومن بعدها بيصيروا جاهزين حتى يفوتوا على الفرن. وقبل ما نفوتن على الفرن بنعملن دهن بصفار البيض مع ملعقة كبيرة من الحليب على الوجه. ما تكتروا كتير حليب حتى ما يصير الخليط صايت وما يعطينا مفعول. وعلى الوجه منحط السمسم بهيدا الشكل، السمسم اختياري فيكم ما تحطوه. وهلا منفوتن على الفرن درجة حرارة 200 لمدة 10 دقايق حتى 15 دقيقة، أو ممكن أكتر شوي حسب الفرن عندكم. وفيكن تعطوهم لون آخر شي من فوق إذا احتجتوا.
اخدين لون كتير حلو، متحمرين من فوق وطالعين طريين بنفس الوقت. كتير حتنبسطوا إن شاء الله بالنتيجة. وشايفين الكمية ما شاء الله منيحة، وهيك بتعملنا كمية وبنفس الوقت نكهة لذيذة. طعمة العجينة كتير طيبة، خاصة مع الزعتر والإضافات اللي حطيناها فيها، والحشوة كمان بتكملها، وحشوة حلوة من دون لحم من دون لبكة، كلياتها بالخضر. دغري حبيت افتح لكم اياها، هني شايفين قديش بعدها سخنة، اسا ما لحقت تبرد حتى. كتير كتير لذيذين، اعملوهم واستمتعوا بهالنكهة اللذيذة. شايفين كيف العجينة بتحسوها شوي ميلة على الأسمر، هيدا بسبب الزعتر والإضافات اللي حطيناها فيها. كتير كتير إن شاء الله حتنبسطوا بهيدي الوصفة بهالعجينة وبهالحشوة كمان. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم هالوصفة، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا. نبدأ بنصف كيلوغرام بندورة كرزية، بنضيف عليها 3 ملاعق كبار زيت زيتون أو كمية كافية على النظر، بالإضافة ل4 حصوص توم مهروس، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وملعقة صغيرة من الأوريغانو. وطبعا البهارات انتو فيكن تحطوا البهارات اللي بتحبوها وتعملوا النكهة اللي انتو بتفضلوها بهيدا الطبق. بس أكيد بنصحكم ما تستغنوا عن التوم، لأنه التوم حيعطيها ريحة كتير حلوة وطعم كتير طيبة. منملح حسب الحاجة ومنخلط المكونات مع بعضها. نتأكد إنه كمية زيت الزيتون ما تكون قليلة بهيدا الطبق، لازم تكون كافية حتى تغلف كل قطع البندورة، وحتى تكفي كمان للبيض من بعدين. كرمال هيك منحط كمية كافية تكون على النظر مبينة علينا إنها منيحة. هلأ منحط البندورة الكرزية بالطبق اللي حنفوته على الفرن، وحطيت معهم قرن فليفلة حرة كمان حسب الرغبة، فيكم كمان ما تحطوها. وهلأ بدنا نفوتها على الفرن لمدة 20 دقيقة على درجة حرارة 180 بالرف الوسط، النار من الأسفل. وهلأ بعد مرور الوقت المطلوب صاروا جاهزين عنا، ممكن ياخدوا أقل شوي أو أكتر من 20 دقيقة على النظر. بدنا نوصل لهيدا الشكل بنقطع البندورة تصير كتير طرية وإخدة لون حلو. وهلأ بدنا نخلط معهم 4 بيضات، منضيف عليهم شوية ملح ومنخلطن على جنب، ومنضيفن على البندورة ومنوزعهم بالتساوي فوق البندورة. نرجع منفوتن على الفرن بعده مضوي، منفوتن بس 10 دقايق حتى ينضج البيض عنا. وهيك طبق البندورة الكرزي والبيض صار جاهز للتقديم. نقدمه مباشرة هو وساخن، ريحة التوم اللي حطيناها بالطبق عاطية ريحة رائعة. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة، صحيح هي كتير بسيطة وسهلة، بس بنفس الوقت فكرة كتير حلوة وطعم كتير طيب إننا نعمل البيض مع البندورة الكرزية. بتاخد وقتها بالفرن، بتعطينا طعم كتير طيب ولذيذ. للعجينة بيلزم لنا 2 كوب دقيق أو طحين منخول، منضيف عليهم ملعقة أو نص صغار من الخميرة الفورية. ضروري الخميرة الفورية دايما تكون ممسوحة الملعقة مش مليانة، مع ملعقة أو نص كبار من السكر. بنخلط المكونات الجافة مع بعضها، ومنضيف عليها 3/4 كوب من الحليب السائل الدافي، ما يكون بارد ولا ساخن كتير، مع رشة ملح. والحليب منضيفه بالتدريج لأنه كل نوع طحين بيفرق عن التاني. منضيف بالتدريج ومنعجن حتى نحصل على عجينة لينة. تقريبا منعجن لمدة 5 دقايق، ومثل ما قلنا منضيف الحليب بالتدريج شوي شوي ومنعجن. وإذا احتجنا منرش رشات طحين خفيفة حتى نقدر نعجن من دون ما كتير تلزق على إيدينا. وبآخر مرحلة من العجن نمسح إيدينا مسحة زيت حتى ما نكتر طحين أكتر من هيك، ونلم العجينة على بعضها وتكون لينة بهيدا الشكل. منكورها ومنحطها بوعاء ممسوح بالزيت، منغطي عليها ومنتركها ساعة لساعة ونص حتى تتضاعف حجمها وتتخمر عنا وترتاح بالشكل الكافي. وإذا كان عندكم طقس شوب والحرارة عالية فبتحتاج وقت أقل من ساعة. انتو على النظر بس تلاقوها تخمرت وصارت جاهزة للشغل، بتفضوا منها الهوا وبتبلشوا شغل فيها مباشرة. هلا بعد ما فضينا منها الهوا، شايفين القوام شو حلو شو لينة عنا. منحطها على سطح مرشوش بالطحين، منرشها شوية طحين، وبدنا نقسمها ل6 أقسام. وبعد ما نقسم منحاول نخلي ال6 أقسام يكونوا متساويين مع بعضهم، يعني منشيل من وحدة منحط على وحدة حتى يكونوا شوي متساويين مع بعضهم، ومنكورهم كلياتهم حتى يسهل علينا مدهم.
وهلأ منشتغل على كل كرة لحالها، بنضغط عليها شوي بالإيد بهيدا الشكل حتى تصير شوي هيك مثل الفطاير الصغيرة. مننزلها بشوية حليب، الحليب ما منخليه غميق كتير تا ما تنزل القطعة كلياتها فيه، بدنا بس جهة واحدة تتغلف بالحليب. بعدين بالسمسم الني الأبيض مش محمص حتى يتغلف كل الكرة أو كل قطعة العجينة اللي عنا إياها بالسمسم بهيدا الشكل. وهلأ منحطها على السطح اللي بدنا نمد عليه. قبل ما نمد نضغط شوي بإيدينا حتى نثبت حبات السمسم. منرش رشة طحين خفيفة لأنه السمسم في تحته حليب فبتلزق العجينة شوي إذا ما رشينا طحين، فمنرش رشة طحين خفيفة ما منكتر. ومنمد بهيدا الشكل على الجهتين حتى نحصل على دائرة سماكتها متوسطة ميلة للرقيق، يعني ما تكون كتير سميكة بس أكيد ما تكون كتير رقيقة أو شفافة لأنه نحن بدنا إياها تنفخ وبدنا تعطينا قوام حلو، ما بدنا إياها تكون مقرمشة وكتير رقيقة بالزيت. وبعد ما نمدها بشكل دائري ونتأكد إنه السماكة موحدة لكل الدائرة منقسمها ل4 أقسام. وسماكة العجين هيك لازم تكون عنا مش أسمك بكتير ولا أرق من هيك بيطلع عنا قوام منفوخ، بنفس الوقت منحس بالعجين ما بتكون مقرمشة. ومنكمل على كل القطع بنفس الشكل. وإذا ملاحظين السمسم ما عم كتره عم ضيف شوي شوي على كل قطعة لأنه بده يختلط بالحليب ويصير مرطب شوي وما فينا نرجعه على المرطبان. كرمال هيك منضيف شوي شوي حتى نحافظ عليهم وما يضل كمية كبيرة ما نستعملها. هلا هول كل القطع انعملوا عنا، منريحهم شوي تقريبا شي 10 دقايق بعدين منقليهم. وبس نريحهم كمان لازم يكونوا مغطى عليهم حتى ما ينشفوا. هلا منحمي الزيت منيح، لازم الزيت يكون حامي منيح لانه اذا ما كان حامي بيصيروا بيضلن مركدين من تحت وما بينفخوا ولا بيطلعوا لفوق. واكيد الزيت ما لازم يكون حامي كمان بشكل كتير كبير عليهم، بيصيروا بيستووا من برا ومنهم مستويين من جوا. فمنجرب بقطعة واحدة وعلى نفس النسق منكمل على كل القطع. وبملعقة منحط الزيت الحامي على القطع من فوق حتى نسرع بإنهم ينتفخوا وبإنهم يستووا بشكل أسرع. وبعد ما يصير أول وجه ذهبي بنقلبن على تاني وجه حتى كمان يصيروا ذهبيين على الوجه التاني. كل وجه بياخد تقريبا دقيقتين حتى يوصل لهيدا اللون. بعد ما يوصلوا للون المطلوب نرفعن من على الزيت نحطن على ورق لامتصاص الزيت وبصيروا جاهزين للتقديم. ريحتن كتير كتير حلوة هنو عم ينقلوا بسبب السمسم عطا ريحة جدا رائعة وأضاف طعم كتير حلوة على هول الفطاير. بتحسون هيك بيلبقوا للحلو وللمالح، كتير لذيذين وكتير العجينة حلوة. شايفين ما شاء الله منن مزيتين أبدا. وحافتحها قدامكم حتى تشوفوها من جوا، منا شربانة ولا نقطة زيت، دغري ببين عليكم إذا الشغلة شربانة زيت. شايفين ما شاء الله قديش حلوة، ولا نقطة زيت شربانة. قوامها كتير حلو، طارية ومنفوخة، فاضية من جوا، منا معجنة أبدا. هالفطاير المنفوخين بيلبقوا لكل الوجبات، بينفعوا للترويق أو للغدا وللعشاء وكمان للتحليات. عن جد كتير عمليين ونكهتهم هيك كتير متوازنة ومتناسقة مع كل شي. كتير بنصحكن تجربوهم، فيكن تحطوا فيهم الحشوات اللي بدكن ياهن، فيكن تتركوهم فاضيين تستعملون مثل الخبز حتى تاكلوا فيهم الأكلات كمان. طعمتهم جدا رائع حتى لحالهم بيتاكلوا من دون أي شي مع فنجان شاي ساخن جنبهم. بتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا. لعجينة ال5 دقايق كوبين طحين منخول، 3 ملاعق صغار بيكنج باودر كمان مننخلن، نصف ملعقة صغيرة ملح. منحرك المكونات كلها مع بعضها. منضيف عليهم كوب ونصف من اللبن الزبادي، لازم يكون بحرارة الغرفة حتى بس تقيسوه بالكوب ونص لازم يكون بحرارة الغرفة مش بارد حتى ما يطلع معكن قياس غلط. إذا كان بارد بيكون جامد أكتر وبيختلف قياسه شوي. منضيف اللبن بالتدريج حتى نحس إنه بلشت تلم العجينة على بعضها ومنعجن لمدة 5 دقايق. وبآخر مرحلة من العجن منضيف شوية زيت زيتون حتى يخليها هيك لينة أكتر معنا وتكون أسهل بالعجن. آخر شي بس هيك منلمها على بعضها شوي. كل العجن بده 5 دقايق وبتصير جاهزة دغري حتى تفوت على الفرن. ما في داعي تريحوها ولا تتركوها. أكيد إذا أنتم منكن قادرين تفوتوها دغري على الفرن فيكن تتركوها بحرارة الغرفة شوي، بس فيكن إذا أنتم مستعجلين دغري تبلشوا تشتغلوا فيها وتفوتوها على الفرن. بتقسموها لعدد المناقيش اللي عبالكن ياه. أنا حأعمل 6 مناقيش حجم وسط، مش كتير صغار ولا كتير كبار. بدنا نكورن أول شي وبعدين نشتغل فيهم. بس نكورن كلهم منبلش نمد كل وحدة بشكل دائري، وبس تنمد معنا بالشكل المطلوب ما تكون كتير سميكة ولا كتير رقيقة. فينا نعمل على أطرافها هيدا الشكل، فينا نتركها مثل ما هي. نعمل كل الكرات منمدن ومنعملن بهيدا الشكل حتى تخلص الكمية عنا.
وبنرفعها وبنحطها على الصينية اللي بدنا نفوتها على الفرن. شايفين العجينة كيف يعني سهل إننا نشيلها، منا لا مفرفطة بإيدينا ولا فيها أي شي مزعج، وعم نشكلها بسهولة. كتير هيك عجينة إنقاذ بتحسوها، بس يكون عبالكن شي كتير سريع ما ياخد وقت. وهلا منحط الجبنة، فيكن تستعملوا أي نوع جبنة عندكن إياه. عم بستخدم لكل الوصفة تقريبا 200 جرام يعني وقية من جبنة الموتزاريلا. كل منقوشة ححط عليها هيك شي مختلف حتى يعطونا عدة أشكال. استعملت البندورة الكرزية والذرة، وهون خليط من السمسم المحمص وحبة البركة. منفوتهم على فرن حامي درجة حرارة 200 مئوية، النار من الأسفل، تقريبا 20 دقيقة، ممكن أكتر شوي أو أقل شوي حسب حماوة الفرن. وهيك بعد ما خلصت كل الكمية كمان حمرتن شوي من فوق بعد ما أخدوا لون من تحت. وهيك صاروا المناقيش جاهزين عنا. عجينة ما تعذبنا بعجنة ولا تعذبنا بتخميرة، ودغري صارت جاهزة عنا. كتير بنصحكن تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكن فيها. صحتين وهنا.